ريبيكا مرا، ريبيكا مرا، ريبيكا jamais. لا لا، راجل ونص. لا. قالوا رجال، حنا رجال. انا ريبيكا، سمحوا لي، انا ريبيكا dressing تاعها عرت قدامي وقسنا les robes de soirée وشفتها، سبحان الله، هي تبرادي ما نعرفش. ما علاه انا كان جا واحد اخر هكا معاود روحه وداير العمرة كاع كيما هكا، علاه انا صاحبه ونفوتها les fans تاوعي وكاع؟ Non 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 non. ريبيكا انا في ال dressing تاعها نعقل كيما دروك لبسنا des robes، قالت لي ورده، قلت لها قيسيها نشوفها قبل كي تجيك، قيستها قدامي وشفتها كي جاتها باش عاد انا ديتها وانا خليهم بالعاني يهضروا حبيبتي، لا اخر همي. كاين finalement خوتي، ريبيكا une femme، c'est pas un. خليهم يقولوا حبيبتي، اخي فريد ربحي. متزوجة ريبيكا، خلا دار ماتكم تشوفوا الراجل اللي دايتها، ما شاء الله، خمسة وخمس على نسيبي. ربي يعيشك. كيرات انا ما نكذبش، انا نهضر الصح. ريبيكا une femme، مرا، يا بنادم ما كنتش تشوفوا يديها وكرعيها.